قال لك اليوم زميلي في العمل عنده زواج جماعي بس انا ماني رايح. معك حق، الزواج ممل وشي طفش. هاي شباب كيفك يا عمدة؟ اليوم يا شباب عندنا سهرة صباحي، جاهزين؟ حلو، مين معانا؟ اوه ما اقدر اقول لك، اباقي انت تجي كل اللي حبه قلبك. يلا شباب عشان بروح اقابل الصاحب. حلو حلو، خلينا نعيش حيث هلا. سلام شباب. من جد مشينا. هلا هلا يا لالا. مبروك عريس، مبروك عريس، مبروك عريس. ألف مبروك. مبروك عريس. مبروك عريس. مبروك عريس. يلا عريس مشينا، لا تتأخر على العروسة. مبروك. أتقبل الزواج بس قالت ما يزوج بعد. أجي أفكك منه. أجي أنا اليوم بوديكم بارتي. لا وين حلو، خلينا نعيش شايف. مبروك يا أغلى الناس. حضور المهنين يا غالي. شباب أنا ما قلت لكم من أول خلينا نتزوج بدل الهجولة هذه كلها. أيوة نلحق الجماهير ونتجوز جماهير. أنا تعبت خلاص. قال لك اليوم زميلي في العمل عازمنا على زواج الجماهير بس انا ايش ماني رايح. شباب انا ما نصحتكم انكم من اول تتزوجوا ولا كيف يا عمدة؟ هاي ابوي في فله ولا ما يفله؟ ها كيف انكبنا يا شباب انكبنا. انا ابغى اتزوج، ابغى الجماعه يا اخوان، ابغى الجماعه. العريس ده